بسم الله الرحمن الرحيم وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون. الله. كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون. إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم الله ما شاء الله كأنهم بنيان مرصوص. أحسنت. وإذ قال عيسى ابن مريم وإذ قال موسى لقومه يا قوم لم تؤذونني وقد تعلمون أني رسول الله إليكم. ما شاء الله. أحسن. فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم والله لا يهدي القوم الفاسقين. سلام. سلمنا. اللهم اهدنا. فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم والله لا يهدي القوم الفاسقين. أحسنت ما شاء الله. اللهم زيدك. والله لا يهدي القوم الفاسقين.
وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم. الله ما شاء الله. مصدقا لما بين يدي من التوراة. ما شاء الله. أحسنت أحسنت، بارك الله فيك. ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد. مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد. الله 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 ما شاء الله. جيبوني يا أستاذ. فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين. ومن أظلم ممن افترى على الله الكذب وهو يدعى إلى الإسلام. الله الله. ومن أظلم ممن افترى على الله الكذب وهو يدعى إلى الإسلام. الله ما شاء الله. سلم سلام. والله لا يهدي القوم الظالمين. يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. اللهم نور قلوبنا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله. الله ما شاء الله. أحسنت أحسنت، بارك الله فيك يا أستاذ. ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب
طيبون يا أستاذ ما شاء الله. تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار. الله الله تكبير. الله أكبر. يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار. الله الله. ومساكن طيبة في جنات عدن ذلك ومساكن طيبة في جنات عدن ذلك الفوز العظيم. الله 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 ما شاء الله. أحسنت أحسنت بارك الله فيك. وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. الله تكبير تكبير إن شاء الله. كونوا أنصار الله كما قال عيسى بن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. الله ما شاء الله ما شاء الله. اللهم زيدك اللهم زيدك. كما قال عيسى بن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله. الله الله يفتح عليك يا أستاذ. الله يفتح عليك.
قال الحواريون نحن أنصار الله فآمنت طائفة من بني إسرائيل وكفرت طائفة فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون الله ما شاء الله أحسنت أحسنت زينت وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات الله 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 إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين صدق الله العظيم ما شاء الله ما شاء الله جزاكم الله خير.